فالمؤمن مأمور بالصبر في جميع الأمور، الصبر على طاعة الله، الصبر على المصائب، الصبر عن المكاره والمحارم، هم أمر بهذا كله. واصبروا إن الله مع الصابرين واصبر ما صبرك إلا بالله. فلو جعل كل مؤمن ومؤمنة الصبر عن ما حرم الله، والصبر على أداء ما أوجب الله، والصبر عند المصائب. ولهذا يقول صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم ما يسلم من نسب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى حتى الشوكة ولا غم إلا كفر الله بها من خطاياه. حتى الشوكة يشاكها، وهذا فيه رحمة الله وفضله جل وعلا وجوده وكرمه على عباده، وأن هذه المصائب يكفر بها من الخطايا. حتى الشوكة يشاكها ولو قليلة.